السلام عليكم ومرحبا بكم معنا فيديو جديد على قناة سوسو جوبة. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وتمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو غنشارك معكم الجديد اللي كاين عند اواني نعيم اللي كيتواجد بالبرنوصي، وهاد السلعة راه غتلقاوها حتى في المحلات الاخرين، المحل اللي كيتواجد في سباته، المحل ديال سيدي مومن جوهره، والمحل ديال سيدي معروف. من بين الجديد اللي غتلقاو في المحل هاد الزليفات هادو اللي على شكل قلب، يصلحوا هكا المملحات، الشوكولا، الزبدة، العسل، الزيت، تقدروا تستعملوا فيهم اي حاجة. الشكل ديالهم modèle les simples، ما فيش شي زواقه اللي trop chargée، وعاطي العين. والثمن ديالو كيبقى ب70 درهم. 6 ديال الزليفات على شكل قلب كيبقاو لكم ب70 درهم. غتلقاو ايضا هاد البلاطوات من بين الجديد اللي كاين في المحل، جوج احجام، واحد صغير واحد كبير، كيبقاو لكم 130 درهم، فيهم ثلاثة ديال الزويويقات. شوفوا لي هاد الزواقه كيفاش دايرة، كتكون مراية في الوسط والجناب هو اللي كيكون مختلف. هذه فيها العود كيف ما كتشوفوا. كاين ثلاثة ديال الموديلات اللي شاركت معكم، هذا ديال العود، كاين هذاك اللي فيه الابيض وداخل معاه هذاك الذهبي، وكاين هذا اللي فيه هاد الزويقه اللي كيف ما كتشوفوا حتى هي زوينة بزاف. الثمن ديالهم 130 درهم. كاين ايضا هاد البلاطوات حتى هما من بين الجديد، جوج احجام، واحد صغير وواحد كبير، كيبقاو لكم الصغير ب 80 درهم. شوفوا لي هاد النقشه اللي فيه في الجناب كيفاش دايرة، حتى هو زوين عاطي العين. الوسط كتكون مراية وفي الجناب كاينه هاد النقشه في الذهبي. الكبير كيبقى لكم 90 درهم، حتى هو نفس الزواقه نفس الديكور، مراية الوسط وكيكون كله الذهبي. غتلقاو ايضا هاد البلاطوات اللي تا هما جداد، فيهم ثلاثة ديال الاحجام كيف ما كتشوفوا، الصغير المتوسط والكبير، كيبقاو لكم 200 درهم. فيهم هادو اللي دايرين وفيهم اللي مستطيل حتى هو ديال الخشب، حتى هو فيه ثلاثة ديال الاحجام، الصغير ال moyen الكبير. وغنعاود نذكركم كيبقاو لكم 200 درهم. كاين هذا البلاطو حتى هو موديل جديد ديال الخشب برجيلات ديالو، كيبقى لكم 100 درهم. كما قلت لكم راه غتلقاو سلعه كثيرة اللي جديدة وباثمنه اللي جد مناسبة. 35 42. هذه الصغيرة والكبيرة ديالها فين هي؟ هذه قلتي 40 درهم وهذه 35 درهم. شحال الثمن ديالو؟ هذا 300. 300 درهم. فيه موديلات بزاف. في الموديل الزواقه اللي مختلفة ولا الالوان؟ لا، غير الكتبة. الكتبة اللي مختلفة. كاين مصحف وهنا بلاصة شكلاطو بلاصة فلوس. كاين هاد الموديلات حتى هما اللي جداد في البلاطوات، جوج كيبقاو لكم 120 درهم. كيف ما كتشوفوا كاين الصغير وكاين الكبير، مختلفين شوية على البلاطوات اللي شاركت معكم في الاول. هادو فيهم بحال رسمه الوسط ماشي مراية كيف ما كتشوفوا. كاين هذاك الموديل الاول وكاين هذا الموديل الثاني، زوينين بزاف حتى همايا. شوفوا ليا الجناب ديالهم كيفاش دايرين في ال doré. هذا الموديل عجبني بزاف، كيبقى لكم 120 درهم. كاينه هاد الكوبا ديال الكيك بالغطا ديالها، واخا ديال البلاستيك ولكن فيها design اللي زوين كيف ما كتشوفوا مع داك الذهبي، يعني صلاح تحطيها الضياف ديالك، الناس اللي عزاز عليك. كيبقى الثمن ديالها 20 درهم. حتى هاد المكانة من بين جديد، شوفوا لي ال design ديالها كيفاش داير، مختلفة على الاشكال اللي موالفين كنشوفوا ديال المكانات. كتبقى لكم 120 درهم. كاين هاد البلاطوات les prestige وغنيين عن التعريف، هاد الموديلات راه ولينا كنشوفوهم بزاف ديال la marque هوم. كاين هادو اللي مستطيلين، كاين جوج ديال الاحجام، هذا اللي صغير وهذا اللي كبر منه. كاين هادو اللي غتشوفوا حتى هما ثلاثة ديال الاحجام، كاين الصغير والمتوسط والكبير، حتى هما مستطيلين. وكاين الشكل ال ovale حتى هو فيه ثلاثة ديال الاحجام. هاد البلاطوات هادو كيتباعوا détail، يعني مفرقين، اللي بغاو مجموعين مجموعين. هذا 50، هذا 70، هذا 90. بحال الداير بحال الطويل. بحال بحال. وكاين هذا، هادو جوج، هذا 50، هذا 70، وهادو détail هما 70 70. كاين اللي في l'emballage كيكونوا واحد، وكاين اللي فيهم جوج، وكاين اللي فيهم ثلاثة. دابا على حسب كل واحد. اي هادو 16 ثلاثة، هذا 3 ب 80 درهم. ثلاثة بلاطوات. كاين هاد الزلافه ديال الزاج، الحجم ديالها متوسط، فيها دوك التفيفيحات في الجناب اللي عاطينها ديكور زوين، كتبقى لكم ب 15 درهم وراها متعددة الاستعمالات. من بين الجديد اللي غتلقاو في المحل هاد القراعي ديال العطريه، كاينين 9 ديال القراعي بالغطا ديالهم وال support، كيبقاو لكم 150 درهم. بالنسبة لهذا الموديل ديال الطبيصلات كنلقاو 6 ديال الطباصل مع الطبسيل الكبير ديالهم، كيبقاو 120 درهم. هاد الزواقه راها جديدة كيف ما كتشوفوا، زوينة، داخل فيها داك ال doré اللي عاطيها واحد المنظر اللي زوين صراحة. بالنسبة للناس اللي كيبغيو هكا شي حاجة لي simple ما تكونش طاغي فيها هذاك الذهبي. كاين حتى الكوبه ديالها نفس الزواقه كيف ما كتشوفوا، كتبقى لكم ب 50 درهم. كاين ايضا هاد الشكل راه déjà شاركته معكم، حتى هو ديكور ديالو زوين، زويقه اللي فيه خفيفة، simple، وصراحة اي حاجة simple راه كتكون زوينة وما كديموداش. حتى هما 6 ديال الطبيصلات معاهم طبسيل كبير، وكاينه حتى الكوبه ديالهم كيف ما كتشوفوا نفس الزواقه، كتبقى حتى هي ب 50 درهم. كاين جديد في الفراقات، جوج ديال الطبقات كيف ما كتشوفوا، حتى هما الزاج simple داخل فيهم داك الذهبي خفيف هكا في الجناب، كيبقاو لكم 60 درهم، وراه يتواتاو لكم مع هذوك الموديلات اللي صورت لكم ديال الطباصل. كاين هذا الموديل هذا، وكاين حتى هذا الموديل حتى هوايا كيبقى لكم ب 60 درهم، حتى هو نفس الشيء زاج وفيه داك الخط في ال doré اللي عاطيه واحد المنظر اللي زوين، وحتى هو غيجيكم مواتي مع الموديل الثاني اللي وريتكم. كاين هاد les sous-plats هما من بين الجديد اللي كاين في المحل، كيبقاو لكم ب 15 درهم. كاين هاد الزواقه هذه اللي كتشوفوا زوينة، فيها هكا بحال الشجيره بحال العريشات. كاين هاد الموديل هذا حتى هو ديال بلاستيك، حتى هو غنشارك معكم الزواقه ديالو كيفاش دايرة، حتى هو كيبقى لكم ب 15 درهم. كاين زواقات اخرين حتى هما غنشاركهم معكم، منهم هاد الموديل هذا زايد عليهم كيبقى لكم ب 20 درهم. بالنسبة les sous-plats اللي صورت لكم في الاول كيجيو دائريين، وكاين هاد الشكل اللي غتشوفوا دابا كيجي مستطيل، حتى هو كيبقى لكم ب 15 درهم. غتلقاو الجديد حتى في التريات. كاين هذا الموديل اللي جديد، الشكل ديالو زوين وخفيف، كيجي هكا في بيوت النعاس، يقدر يجي في les séjours. الثمن ديالو كيبقى لكم 99 درهم، ثمن اللي جد مناسب. غتلقاو في المحل تشكيله متنوعة ديال القراعي ديال الزيت والعصير، بحال هذه اللي تقدروا ديروا فيها الحليب، قهوة، اي حاجة كطيب فوق من البوطه، يعني ما تخافوش منها تهرس ولا شي حاجة. كتجي في الذهبي، الثمن ديالها 80 درهم. كاين هاد القرعة ديال الزيت اللي كتبقى ب 50 درهم، هذه ديال العصير اللي كتبقى ب 70 درهم، وهادو حتى هما كلهم زياتات، كتبقى هذه ب 50 درهم، وهاد جوج الاخرانيين كيبقاو ب 40 درهم الوحدة. من بين جديد هاد الصينية التقليدية الهماويه اللي كتبقى لكم 300 درهم، كيجي معاه هاد البراد حتى هو تقليدي في الفضي كيبقى لكم 300 درهم، وهاد الكيسان ديال الزليجه النوع الاصلي كيبقاو لكم 130 درهم. كاين هاد الموديل حتى هوايا فيه هاد اللوينات اللي مختلفين، حتى هو كيجي بطابع تقليدي، حتى هو كيبقى لكم 130 درهم. غنشارك معكم دابا les détails ديال كل حاجة، البراد ديك الزويقه اللي فيه نقيشه اللي زوينة، القبضة ديالو، الغطايه، كل حاجة باش تشوفوا en détail كل pièce كيفاش دايرة. بالنسبة للصينيه حتى هي النقشه اللي فيها كما قلت لكم داكشي تقليدي زوينة بزاف. شوفوا حتى الجناب les détails اللي فيها كيفاش دايرين، شي حاجة اللي متقونه وغزاله وكتبقى ديال الضيافة، ديال تحميره الوجه، ديال المناسبات، يعني ما غتلقاوش ما احسن من هاد النوع ديال الصواني اللي تحطوه في المناسبات ديالكم. ال promotion كاينه حتى في هاد الكيسان ديال الزمان اللي في الذهبي كيبقاو لكم 99 درهم. كاين الجديد في هاد الكرارس اللي كينفعونا الصراحة حنا السيدات بالنسبة للتقديه ولا اي حاجة ثقيلة، راه كينفعوا بزاف بحال رحمه الله. هادو كيبقاو لكم 179 درهم. شوفوا الشكل ديالها من الداخل، يعني راه فيها المساحه، راه كتهز تبارك الله. فيها هذا الخيط اللي كتحزموه باش يحافظ لكم على اي حاجة كديروه في الكروسه. هذا الشكل ديالها من اللور، فيها هاد الرجلين ديال inox، الرويدات كيف ما كتشوفوا، داكشي كيبان شي حاجة اللي نقية وزوينه واخر ما كاين. وفيها انواع اخرين مختلفين بالوان مختلفة، فيها تقريبا شي 4 ديال الاشكال، هما هادو اللي غنشاركهم معكم. شحال الثمن ديال 180 درهم. كاين بزاف ديال الشكيلات ديال الكيسان، منهم هذا الموديل هذا اللي كيبقى لكم 120 درهم، كاين هذا اللي في الفضي كيبقى لكم ب 60 درهم، هذا الموديل حتى هويا كيبقى لكم ب 70 درهم، هذا الشكل اللي كيجي كله في الذهبي كيبقى حتى هو ب 70 درهم، هذا الموديل هذا كيبقى لكم ب 60 درهم، وحتى هذا الموديل اللي غتشوفوه في الذهبي فيه هكا دوك الوريدات زويقه اللي زوينة، حتى هو كيبقى لكم ب 60 درهم. كاين هذا الموديل اللي يجي بحال شكل فراقه، ديروا فيه المكسرات المملحات كيبقى لكم ب 20 درهم، وهذه مبخره اللي كتبقى لكم ب 30 درهم، كتجي من تحت هكا على شكل وريده بالغطاء ديالها، وهذا كيف ما كتشوفوا ال design ديالها اللي زوين بهذيك العلالقه اللي فيها الفوق، الحجم ديالها صغير وكتبقى لكم ب 30 درهم. وكاين هذا البلاطو حتى هو اللي كيبقى الثمن ديالو 20 درهم. الا بغيتو l'ensemble كامل، يعني 3 البياسات اللي صورت معكم راه كيبقاو لكم 70 درهم. من بين الجديد اللي غتلقاو في المحل هاد الفريشطات اللي صغار ديال الكيك بريستيج، تحطيهم هكا للضياف ديالك، كيبقى الثمن ديالهم 50 درهم. ال design ديالو زوين بزاف، هاد الشكل كما قلت لكم موديل اللي جديد ومختلفين على الموديلات اللي كانوا من قبل، حتى هما غنوريهم لكم، حتى هما فيهم promotion. شوفوا الفريشطات حتى هما الشكل ديالهم شحال زوين، شي حاجة اللي بريستيج وديال الضيافة. هادو هما الموديلات اللي كانوا من قبل، حتى هما كما قلت لكم فيهم promotion، حتى هما كيبقاو لكم ب 50 درهم. كاين هذا الموديل وكاين هذا حتى هو اللي بحاله، غير هذا فيه الفوق بيض والتحت في الذهبي، حتى هو فيه فريشطات، وحتى هو الثمن ديالو راه مناسب، كيبقاو لكم promotion كما قلت لكم 50 درهم. الوان 70 درهم، بحال كلشي 70، هادي 70، هادي 70، هادي 70، هادي 70، هما كيتبدلوا لها 3 لوينات 70 درهم. بحال الدايرة بحال هاد 40 درهم، فيهم هاد ال doré ما فيهمش البيض، لا فيهم غير ال doré 40 درهم. يعني بحال هذيك اللي مسدودة كتبقى دابا انت كتشكلها على حسب الشكل اللي بغيتي. ديري لها بحال هذا الشكل، واش كتجي شبكة ديال الخبز ال dessert ياك؟ كتجي شبكة ديال الخبز وال dessert ولا ال dessert الخبز، كاين اللي كيديرها فاصلة، كاين اللي كيديرها على الدريع، خرج الخيط بحال هكا. اييه. شحال الثمن ديالها؟ 40 درهم. قول لي عافاك. السبورات معاها السبوره ديالها. عندكم فيهم quantité؟ كم الوان موديلات. شحال فيها في الطول؟ 2 متر و60 على متر و60. الوان احمر ازرق marron bleu. الثمن ديالها 95 درهم. صافي انا جاية غنراجع مع انا. يلا قطعي جوري ماما قطعي. كاين. كاين هاد les sticks اللي كتلصقوا في الحيط الا عندك هكا شي défaut بغيتي ترقيه اولا بغيتي تبدلي الديكور ديال زليج كوزينتك اولا شي بيت، كيبقى الثمن ديالهم 15 درهم الوحدة. فيهم هاد الموديل وفيهم هاد الموديل اللي غنشارك معكم دابا. حتى هذه 15. كاين هاد الديكورات الحائطيه اللي كتكون على شكل ايات قرانية، كيبقى الثمن ديالها 350 درهم. راه فيها بزاف ديال الانواع مختلفين. كاين هاد الشبيكات اللي في اللوينات متنوعين، كيبقاو لكم 15 درهم. هادو des rangements يجمعوا لك روينه في الكوزينة، ديريهم في الثلاجة، متعددين الاستعمالات، ال qualité ديالهم زوينة والثمن ديالهم راه 15 درهم. كاينين هاد الفوطات اللي كيبقاو لكم 13 درهم الفوطه، فيهم 6 ديال اللوينات غنشاركهم معكم كاملين. الحجم ديالها متوسط، ماشي كبيرة وماشي صغيرة. المهم هانتوما غتشوفوا معايا، غنحل معكم باش تشوفوا القياس ديالها قداش وتشوفوا حتى اللوينات اللي كاينين فيها. هما هادو قداش؟ هما هادو اللوينات اللي فيها. صافي كانت. لا وقيلا شفناه. وهاد الطابليات 15 درهم ياك؟ شحال من لون فيهم؟ لا شحال من لون؟ فيهم غير جوج لوان، ال rose وال blanc cassé. كاين شي وحده محلولة. كاين هاد ال support ديال ال rouleau ديال ال papier main ولا ديال الكوزينة، كيبقى الثمن ديالو 15 درهم، ثمن اللي جد مناسب وراه ديال الخشب. كاين هاد المجموعة ديال المشاوي فيها 4 ديال البياسات، كتبقى لكم 25 درهم. كاين هادو فراشط معالق ماس 6 ديال البياسات، كيبقاو لكم 15 درهم. فيهم هادو اللي مرخمين، فيهم ابيض داخل فيهم ال doré، كاين الكحل وداخل فيه ال doré، وكاينين اللي simple وحتى هما فيهم زويقات اللي مختلفين. هادو كلشي 15 درهم، كلشي هادشي 15 درهم. 15 قلتي لي ديك المرة. كاينه هاد القطاعه ديال الربيع خضرة اللحم، كتبقى لكم 25 درهم. ال qualité ديالها مزيانه، ديال الخشب الثقيلة، ماشي شي حاجة اللي خفيفة ولا شي حاجة سواقيه. كاين هاد الموديل حتى هو قطاعات كتجي هكا في البيض مرخم، هادي بلاستيك، كتبقى لكم 15 درهم، وراه فيها حتى اللون الكحل حتى هو كيجي مرخم، وحتى هي نفس الثمن 15 درهم. بالنسبة للقراعي ديال الماء او العصير الزيت متعددي الاستعمالات، كاين هذا الموديل هذا اللي simple كيبقى لكم ب 20 درهم، وكاين هذا اللي فيها هكا زويقه خفيفة بحال الحبيبات حتى هي كتبقى لكم ب 20 درهم، وحتى هي نفس الاستعمالات. كاين هاد الكيسان اللي كبيبرين شوية ديال الماء حتى هما العصير متعددين الاستعمالات، كيبقى لكم ب10 دراهم. كاين هذا اللي فيه هاد الزويقه اللي شفتو زوينة، وكاين هذا اللي فيه الابيض وداخل فيه ال doré، هذا زايد شوية كيبقى لكم 15 درهم. فيه هاد الموديل هذا وفيه واحد الزواقه اخرى مختلفة حتى هو نفس الشيء كيبقى لكم 15 درهم. كاين هاد ال support ديال الكيك بلوينات مختلفين كيف ما كتشوفوا، فيه تقريبا شي 3 ديال اللوينات. هذا كينفعك ملي كتبغي تمونطي الكيك ديالك، ديري فيه la crème او اي حاجه، كيدور هكا بسهوله. انا حاولت نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو. صراحة راه عملي وغينفعك، surtout بالنسبة للسيدات اللي كيصاوبوا هكا les cakes للناس، فالاكيد انه غينفعك. بالنسبة لهذا المقص كيبقى ب20 درهم، فيه حتى هو تقريبا شي 3 ديال اللوينات. هذا راه ينفعك في الكوزينة ولا اي حاجة بغيتي تقطعي بها. المهم الثمن ديالو راه مناسب. كاين هاد اللعيبة اللي كدار في الطواليت، بالنسبة لهكا الاخوات اللي عندهم وليدات، باش كتحافظ لك عليها كتبقى نقيه. الثمن ديالها 15 درهم، راه ديال البلاستيك وفيها لوينات اللي مختلفين، هما هادو اللي غنشارك معاك. كاين هاد المعلقات و les louches ديال الخشب، شي ربعه البياسات مع ال support ديالهم، كيبقاو لكم كاملين ب 15 درهم. 30 درهم فيها غير هاد اللون هذا. هادي inox ولا هاد القبضة ديالها؟ هذه اللي بلاستيك. كاين هذا في promotion كان 120 درهم. هذا ديال الصبابط. هذا السمون الثاني. شحال دابا الثمن ديالو؟ ولا 100 درهم. 100 درهم. هذا 120. هذا ديال الحوايج. ديال الحوايج. 120 كان 150، وهذا؟ هذا 100 درهم، هذا شنو هذا؟ 60 درهم. كيداروا فيها واقع الالعاب. هذه اللعب. هذاك الشيء. صغيرة. شحال الثمن ديالو؟ شحال الثمن ديالو؟ 40. 40 درهم. 140. شحال فيها؟ 60 على 60. 60 على 60. كاينه شي زواقه لتحت ياك؟ كاين هذه en face، كاين ديال الاهرام. هادي اش تيقولوا لها؟ اهرام. اهرام. صافي، كاين غير هاد جوج شكال. En face. شحال قلتي الثمن ديالها؟ 140 درهم. 140. كاينين هاد الكيسان ديال اتاي، كيبقاو لكم 6 ب23 درهم، فيهم هاد الزويوقه اللي خفيفه. كاينين هاد الطويصات ديال الزاج بالغطا ديالهم، حتى هما كيبقاو لكم 3 ب13 درهم. وكاين هاد الشكل ديال الكيسان ديال القهوه، حتى هما 3 ب13 درهم. كاين هاد العلاقات اللي كيجيو في الكوزينه، كيبقاو لكم 9 ب25 درهم، داخل فيهم داك ال doré، شكيل ديالهم زوين. شحال الثمن ديالو؟ 13 درهم. الزواقات اللي فيهم كاين غير هادي. كاين هذا، كاين ال rose، كاين الموف ديالو، كاين هذا اللي فيه الربيعه، اللي فيه الورقة. اسمح لي. شكرا. قهوه. هادي شنو؟ الريحة ديال الطوموبيل. وكاين هذا شديت هذا الكيسان؟ لا، جديد. كاين هادو 50 درهم، راه كاين ديال جوج النحاس زواقات. هادو ولا شنو؟ اه، فضه، كاين جوج زواقات. الزواقه الاخرى هي اللي كاينه. اه، هي اللي مشرطه. هادي 70، كاينه هادي 90، 24، كاينه هادي 70، كاينه 8، 28، 26، 80، 90. هادي بالغطا ديالها 70، هاديك 50، كرانيت 50. وكاينه ديك القدره، هذيك ديال الماء، هذيك ديال الماء يجي 350. فيها الزيت؟ لا، غير غير الماء. ديال الماء. الماء طيبوا شي مناسبة، 350، 12 لتر، 12. كاين الفران، الفران 250 الفران. طبعا ما شحال فيه مات؟ فيه 10، فيه 10 يطرو، راهي 10 يطرو. ماركة وحده هاد؟ اه، ماركة واحده، فينيزيا. اللون فيها الكحل والابيض وال marron. هادو 100 درهم، هادي 100 درهم، هادي 200، هادي 220، هادي 100 درهم. هادي ice، فيها ال ice، كطحن الثلج، 170، 3400. هذه بحال بحال نفسها الايس، غير les marques. هذه ايريس وهذه كويزيماكس. وهذه؟ هذه حتى هي بحال بحال، فيها الايس، كطحن الثلج. المهم ثمن واحد. نفس الثمن 3400. ال hachoir ات كاينه 3 اطرو 190، جوج كيسان 10 الماء، جوج ماطر 1600 ديال ليرة. كاينه هذه 5 اطرو 4600، وفيها ثلاثة وفيها جوج 170 150. وكتكون هذه هي الجولة ديالنا في المحل ديال الاواني نعيم البرنوصي. غنعاود نذكركم هاد السلعة اللي شفتو راه كتكون حتى في المحلات الاخرين ديال سباته، ديال سيدي مومن وديال سيدي معروف، راه كاين التوصيل. ان شاء الله نخلي لكم رقم الهاتف في صندوق الوصف، اللي عجبتها شي حاجة تواصل معاهم وان شاء الله توصل بها. كنتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم، ما تبخلوش علينا ب like وتعليق واشتراك الى عجبتكم القناة. كنقول لكم الى اللقاء فيديو مقبل باذن الله، دمتم في امان الله وحفظه.